وسهلا في قناة غزل روز. تحدينا لليوم مشوق مضحك. شو تحدينا؟ تحدي البلالين. شو؟ بلالين. يلا على التحدي. اضحك من قلبك. استنوا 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 يا متابعينا، لا تنسوا تعملوا like و subscribe. يلا على التحدي. تسألنا أسئلة عامة، وإذا ما جاوبنا عن هالأسئلة رح نفقع البالون فوق راسنا، وانتوا لازم تحضروا الفيديو خطوة بخطوة عشان تحكموا مين الفائز، أنا ولا روز، واكتبوا لنا تحت في التعليقات. يلا يلا. وهلا رح نبدا. السؤال الاول لعند روز. ما هي عاصمة الأردن؟ يعني دينار. عندكم شامبو؟ يلا. السؤال الثاني، ما هي عملة الأردن؟ دينار. الحمد لله. روز، ما هي عاصمة الإمارات؟ غزل، ما أطول سورة في القرآن؟ سورة بقرة. سورة البقرة. روز، خلص عادي. ايش هو اللون المفضل لإلي؟ نهدي. غزل، ايش؟ شو نوع سيارتنا؟ مرسيدس، مرسيدس، مرسيدس S او E. روز، روز. غزل، ايش؟ ايش هي السورة اللي عروسة القرآن؟ الله اعلم. عودا حميدا وفيديو جديدا بعد كارثة الفيديو الماضي. فيديو اللي تبعنا اليوم للجزء الثاني من تحديات البلالين. أنا معي 7 بلالين لونهم ذهبي، وأنا معي 7 بلالين لونهم أصفر. كل وحدة لازم تفقع بلالين الثانية وتحمي بلالينها. يلا على التحدي. قبل هيك لا تنسوا تعملوا like، share، والإشعارات و subscribe. يلا على التحدي. زي ما شفتوا متابعينا، أنا فزت وهي الخسرانة. لا تنسوا تعملوا ال like وال share والإشعارات وال subscribe. Bye bye، نشوفكم فيديو جديد.